تقام العديد من الفعاليات والأنشطة وأيضا المبادرات في دول الخليج العربي بشاير اللي تسلط الضوء على الفنون بكل أشكالها وأنواعها، ومنها المعرض الأول من نوعه في دولة الكويت الشقيقة والذي أقيم تحت عنوان ريشة وفن. رح نتعرف عليه أكثر وعلى فعالياته مع الفنانة معصومة سليمان. أستاذة معصومة، بداية ما هو معرض ريشة وفن وليش هذا الاسم بالتحديد؟ شكرا جزيلا على الاستضافة الجميلة. أنا جدا سعيدة معاكم. نورتنا. صوتي تعبان. لا سلامة قلبك. نورك يا قلبي. احنا اساسا فريق توعوي اسمنا فريق التوعية الكويتي للطيور. حبينا نسوي شيء مختلف عن كل المعارض، يجمع عدسة عدسة مصور وريشة فنان. جميل. وايضا طيور حية بالمعرض عبارة عن طيور جارحة وطيور ناطقة. حلو. فحبينا ان نسوي شيء جديد، نوصل فكرة عن أهمية الطيور بالبيئة الخليجية بشكل عام. فمن هذا المنطلق جاء اسم المعرض. اي نعم. جميل. طيب أستاذة معصومة، نتكلم أكثر عن الأهداف اللي حابين تحققونها من هذا المعرض وهاي المبادرة الفنية. احنا حبينا نوصل فكرة او نوصل توعية من خلال الالوان ومن خلال الصور عن أهمية الطيور بالبيئة، لأن الطيور أهمية كبيرة في البيئة الخليجية، وهي التوازن البيئي اللي يمكن وايد ناس ما يعرفون عنها وعدم اصطياد الطيور. أستاذة معصومة، خبريني أكثر عن الشيء المميز في هذا المعرض. شنو خليني أقول المشاعر الحقيقية الموجودة فيه، شنو الغير أو المختلف في هذا المعرض؟ أنا كان بودي إنك تكونون معانا إن شاء الله. أكيد نتشرف المرات الجاية. ما كنتوا موجودين. الافتتاح كان كافينا أنت منورتنا اليوم فعلا. حياتي فديت قلبك. المعرض كان جدا جميل. هو أول معرض على مستوى الكويت يجمع فنانين رسامين ومصورين وأيضا طيور ناطقة. كان طبعا ناس من كل صوبيوننا. والمعرض اللي يميزه أن إحساس الفن فيه ورسم الطيور هو اللي كان يلفت النظر. وأيضا المصورين الكبار عندنا بالكويت خذوا مستويات عالية بجميع دول العالم، وصلوا فكرتهم عن الطيور من خلال عدستهم. كانت اللوحات جدا جميلة، بس للأسف فقدنا وجودكم معنا. أستاذة معصومة، نتكلم أكثر ما شاء الله الأنشطة عندكم يمكن وتسليط الضوء على عدة أشياء وايد، أهداف سامية وأيضا رسالة جميلة للمجتمعات في دول الخليج العربي، لكن كلمينا عن دور الفرق التطوعية بالكويت. شو كان دورها في المعرض؟ الصراحة الفرق التطوعية ما وقفهم شيء حتى في فترة أزمة كورونا. جميل. دائما حريصين على إقامة الفعاليات وأكثر تسليط الضوء على ذوي الإعاقة، لأن ذوي الإعاقة أكثر ناس إحنا نحب نهتم فيهم ونطلعهم من برا، نسوي لهم فعاليات خاصة فيهم. فهذه الفعاليات مستمرة للتوعية، للتثقيف، للترفيه، وهو أجمل شيء بصراحة. حلو. الشيء التطوعي. طيب، كان أيضا هناك دور للفريق التوعوي للطيور معاكم. نعلم تماما اهتمامهم في مجال الطيور وعالم الطيور الكبير والمختلف والمميز. لو تحدثينا أكثر عن دورهم. هو أساساً المعرض فكرة رئيس فريقنا، فريق التوعية الكويتي للطيور، وهو دكتور عدنان الموسوي. طبعاً المعرض هو تابع حق الفريق، ما كان هو برا الفريق. هو كان مخطط حق المعرض هذا صار له 3-4 سنين، انه بيه اليوم المحدد انه هو راح يقيمه اكيد. فسبحان الله هو مصور وانا عضو بالفريق، انا ارسم. فاحنا اتفقنا ان نجمع مصورين مع فنانين. وانا حابه اشكر كل المشاركين اللي كانوا معنا بالمعرض. طبعا كان دورهم جدا كبير من خلال لمساتهم الفنيه وعدسات كاميراتهم. وايضا احنا عندنا طيور البوم. طبعا في وايد ناس راح يستغربون ليش عندنا طيور بوم. طيور البوم طيور جدا جميله وحساسه، وهي تنتمي ايضا للفريق، فريق التوعيه الكويتي للطيور. فكان احساس جدا رائع حبيبتي. جميل. استاذه معصومه، جمعتوا الرسامين والمصورين وقلتي كان لهم ادوار كبيره، شو بعد كانت الاهداف الثانيه ببالكم لما حددتوا ان المصورين والرسامين يكونوا متواجدين في هذا المعرض وهاي الفعاليه؟ احنا حبينا نسوي شيء مختلف عن جميع المعارض اللي نشوفها، لأن أغلب المعارض يجمعون فقط مصورين أو فقط رسامين. فهذا المعرض حبينا شوية يكون مميز، أن الفنان الرسام يوصل إحساسه من خلال فنه وريشته، وأيضا المصور من خلال عدسته
فاذا جمعناهم مع بعض بيكون احساس جدا جميل وراقي، وفعلا هذا اللي حصل بافتتاح المعرض. أستاذة معصومة، لو تحدثيني شوي عن إقبال الجمهور على يعني فكرة غريبة، يعني مثل ما ذكرتي إحنا متعودين أنه يكون في معارض للرسومات أو الفنون التشكيلية، معارض للطيور خاصة، معارض للمصورين، أن يجتمع كل هؤلاء المبدعين تحت سقف واحد، بالتالي إقبال الناس على هاي الفكرة الغريبة كيف كان معاكم؟ بصراحة كان إقبال جدا مو طبيعي. إحنا أساسا المفروض كنا بالافتتاح يعني نكرم المشاركين، ما صار في مجال إن إحنا حتى نكرم أحد بسبب يعني الجموع الغفير اللي ما أدري من وين يونا من كل مكان. الكل كان مستمتع وكانوا مستانسين باختلاف المعرض عن جميع المعارض. يعني كنا ناخذ آرائهم من إيش رايكم بالمعرض، أو هم كانوا يعبرون عن طريق يعني غير مباشر من غير ما نسأل سويتوا شيء مميز او فكرتوا خارج الصندوق شوي. حلو. جميل. يعني استاذه معصومه، اذا راح تكون في نسخ اخرى لهذا المعرض، هل في اشياء حابين تضيفونها في النسخ الجديده او اهداف ثانيه حابين تحققونها؟ احنا حابين نسوي ان شاء الله في معرض جاي بالطريق باذن الله، بتكون اهدافه شويه مختلفه عن المعرض هذا. هي مفاجأة بإذن الله، وإن شاء الله تسوي لنا بث بعد بالمعرض اللي جاي. أكيد نتشرف بوجودكم دائما وفي وجود تنورونا أنتم بعد، حبيبنا إن شاء الله. والله لنا الشرف يعني في مثل هذه الأفكار من دولة الكويت وشباب الكويت. نحن دائما موجودين في الخدمة لدعم هذه المبادرات. طيب أستاذة معصومة، أبي أعرف شنو الجديد، يعني أنت قلتي في أشياء راح تكون مختلفة في المعرض الجديد، لو تعطيني هنت بسيط. هو راح يكون ان شاء الله راح يكونون هم مصورين ورسامين، لكن فكره المعرض راح تكون مختلفه، راح تكون ان شاء الله على مستوى دول الخليج. اكيد طبعا. يعني استاذه معصومه، نتمنى لكم كل التوفيق ان شاء الله في النسخ الجديده من المعرض. معصومه سليمان، الفنانه التشكيليه من دوله الكويت، شكرا لك، يعطيك العافيه. العفو حبيبتي، وشكرا جزيلا على الاستضافه واسعدتوني. الله يحفظك.